La MSPB باتنا. المشكلة انا ندير les matchs، على قلت لك انا داير les matchs de barrage هذو تاع، واصعب المباريات هذه تاع حبطة وطلعه. الطلعة شويه، mais الحبطه هي المشاكل الكبار. تبسه تخسر تحبط، la MSPB تربح تطلع. لعبوا في تبسه، العب العب العب، 0-0، 0-0. المشكل كان مازال ماتش واحد اخر، dernier match، يقدروا في باتنا يلعبوا في بلادهم يربحوا ولا une balle perdue، كرة هكذا perdue من جهة طاهر، طاهر بالعيد كان معايا نشفى اليوم. Une balle perdue، ال ballon راح يمشي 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 يمشي، ماركت la MSPB 1-0. الوقت خلاص، 90 minutes، 1-0. زدت كيفاه ندير كيفاه ندير، زدت زدت، زدت والو. صفرت la fin، ربحت la MSPB 1-0. انا صفرت la fin، الخباطي ناخذ في الخباطي من ال terrain، وانا ناخذ في الخباطي من ال terrain، وانا ناخذ في الخباطي. خلاص الموت شفتها بين عينيا، الموت ماشي الموت شفتها بين عينيا. ناخذ في الخباطي، ناخذ لل vestiaire، زادوا تبعونا ال vestiaire. انا هكذا ندير، خلاص خلاص الموت هذا اليوم تموت كذا. درنا ان كانت عندنا هذاك البون الكبير اللي نريحوا فيه، شغل كالينا به الباب، كالينا به الباب. خلاص راح خلاص، حنا شفنا الموت هكذا. ما نقولش، نقول طاهر، نقول له اسمع، ندخلوا نعاودوا نلعبوا لهم نربحوهم، راح نموتوا خلاص خلاص، ما كاش هكذا. تفتح الباب تموت، وحنا دايرين هذاك الاخر هكذا. كيف نجوزهم يعني؟ ما بعد زقاو le renfort la police، parce que ما كاينش la police، c'était les مع fin championnat، على بالك ينقص الغاشي ينقص هكذا، بصح يبقاو جماعة. من بعد هذيك جاو، ما جاو، كان اني شافي كان كوراجي الله يرحمه معنا commissaire. خلاص انا زدت تفكرت مليح، كان كوراجي معنا commissaire de match. زرقونا، كي نقول لك زرقونا ما كاش. داير راني جايك نحكي لك، اللي نحكي لك كلش. زرقونا في ال retour، زرقونا، خرجنا داير تما. صحاب باتنا يشفاو بلا حرقوا لهم ال car تاع باتنا تاع MSPB. في ال retour كنا جايين، وين بتنا؟ بتنا عند عبد السلام خليفي l'arbitre. خلاص راقد هكذا على كرشي.